السلام عليكم الحباب ديالي وتحيه كبيره لبنات عمي ولاد عمي، الله يحفظكم ليا كاملين. واليوم بغيت نشارك معكم الصراحه واحد الوصفه اللي مخيره بزاف، هي الوصفه ديال الكحه. وبالنسبه للناس اللي كيضرهم البرد بحال هكا كيعانيو، واخا كتشربوا قريعه ديال السيرو كتشربوا الدواء حتى حاجه ما كتقضي فيكم. ودابا جبت لكم واحد الوصفه اللي الصراحه مخيره بزاف، فيها غير جوج ديال المكونات اللي غنحتاجو. عندنا معالقه ديال السكينجبير، يكون صراحه مطحون على اليد ديالكم، ويكون شي حاجه نقيه. وما تاخذوش داك السكينجبير اللي كيكون شويه طافي، خذوا سكينجبير يكون شويه فيه النسمه ديالو مجاهده. بالنسبه للعسل، هنايا درنا العسل ديال الزعتر، والعسل يكون حر. ولا ما عندكمش العسل ديال الزعتر ديروا العسل العادي داك ديال الدغموس، العسل بحال هكا ديال الزمزامي. وبالنسبه للناس اللي ما عندهمش، دابا بنات عمي غادي نشارك معكم الصراحه هاد الوصفه اللي راها مخايره وزوينه بزاف، وغتفيدكم وتفيد وليداتكم، وراها غتلقاو عليها واحد الراحه كبيره. ومن اول مره غتستعملوا هاد الوصفه غتبان لكم النتيجه ديالها. وصفه الصراحه اللي مخايره بزاف. ونتمنى بنات عمي ديروا ليا جيم واشتركوا عندنا في القناه وديروا ليا البصيمه ديالكم. وقلنا اليوم نشاركوا معكم وصفات، كل مره نعطيكم وصيفه، مره نعطيكم حويجات بحال هكا اللي غادي ينفعوكم وتستافدوا منهم. بالنسبه للسكينجبير مع العسل بحال هكا العسل الحر، راه مخير بزاف. وهاد الوصفه راه ما عمركم غتخطاكم كاع بالمره. وكنتمنى تشاركوا مع احبابكم ومع الناس اللي راكم تعرفوهم والحباب ديالكم وراها وصفه مخيره. راه بعد المرات تبقاي بحال كتكحي ولا شي حاجه الصدر ديالك كيتزير، حتى الناس ما كتبقايش تطلعيها. وهاد الوصفه راه زينه، ما فيهاش شي حاجه اللي تامره ولا شي حاجه، تبارك الله، غير العسل والسكينجبير. السكينجبير يكون طري وتكون فيه المذاق ديالو والحروره ديالو، ويكون فيه المنفعه بحال هكا، الريحه تكون مجهده، تكون يلا طاحناه. ما ديريش سكينجبير يكون بارد، ديري يكون فيه الريحه ديالو مجهده ويكون حار. حيت راه ملي كتاكل ديك المعالقه وكتحسي بالصدر ديالك كيتكمد، كتحسي بالصدر ديالك مابقاش كيضرك، وكتحسي بشويه ديال الراحه. والله العظيم سبحان الله العظيم، هاد الوصفه راه مخيره بزاف. ونتمنى ان شاء الله تجربوها. هذه الوصفه ديال زمان اللي كنا نعالجوا بها البرد ونعالجوا بها الصحيحه ديالنا. وكما هاد الوصفه الصراحه هي اللي كنستعمل ديما وما كتخطانيش. ودابا غنشارك معكم واحد الدواء اخر حتى هو راه مخاير وزوين ديال الفارماسيان. بالنسبه للناس اللي كيجيو بحال هكا الرواح، صداع ديال الراس، الشكوى على الله، وكنتمنى الله يشافي كل مريض. ماشي زعما واحد الدواء اللي مخاير وزوين حتى هوايا. والثمن ديالو ما غاليش، راه كاين الثمن ديال تقريبا شي 420 مع 440. دابا نشارك معكم الكارطونه ديالو. دابا مبغيناش نزربوا الفيديو باش كلشي بنادم يستافد. وبالنسبه للسكينجبير خاصكم ضروري مع العسل خاصكم تمعكوه مزيان، تيولي داير بحال الكريمه. نتوما العسل الحر مع شويه الحال بارد تيجمد، كيولي مرمل. صافي ناي غادي نحاولوا نحركوا، راه غادي ناكلوا قدامكم، غادي نكمل الطبيصيل كامله. وجات ديال معالقه كبيره، كيعطيك الجات ديال معالقه كبيره. وراها زوين مخير الكحه وداك الشيء، والله العظيم مخير. انا راه ما نقدرش بحال كنهضر وداك الشيء بزاف، كنبقى بار كنكح صافي كنتزمت بزاف. كنولي الصلاع بقى بحال باغا نتجيف. واللهم لك الحمد. كنتمنى من الله تعالى الله يشافي كل مريض، والله يرفع علينا هاد النزله ديال البرد. وراه كلشي الناس كيكحوا، والناس اللي كنعرفهم راه كنعطيهم هاد الوصيفه في سبيل الله، كنقول ديروا سكينجبير والعسل الحر. وديك الساعه بنات عمي ردوا عليا الخبار. وصفه مخيره، ما غاليه ما والو. لا عندكم العسل الحر ديروه، وعندكم العسل ديال الزمزامي ديروه. المهم غا شويه غا جاد معالقه ديال العسل. راه من المره الاولى تبان لكم النتيجه. داوموا تقريبا واحد يومين جوج مرات في النهار. والله العظيم بنات عمي اش غنقول لكم، واحد الوصفه اللي مخيره. عمركم تخطاكم هاد الوصيفه. كل مره ديرها بحال هكا في الوقيته ديال البرد. وسكينجبير راه زوين، راه كيدفي العظام ومعروف راه كيسخن. وبالنسبه للعسل، هذاك العسل غيسولون عليه الناس تا هو غنشاركو معاكم. دابا غنشارك معاكم الكارطونه ديال الدواء. هذه اللي قلت لكم بنات عمي راه خطيره الصراحه، شي حاجه زوينه ومخايره بنات عمي. غنجربوها ردوا عليا، راه ملي استعملتها ما نكذبش عليكم عطاتني النتيجه في البلاصه. بويكيه وحده كتجربيها وتبان لك النتيجه ديالها، كتوقدي ما كتبقاش فيك ديك الرعشه ديال البرد وداك الصداع ديال الراس، الشكوى على الله وداك الشيء. والصراحه مخيره مزيانه تاهي الكحه، مزيانه كاع المشاكل ديال سميتو ديال الحاله ديال ديك الرعشه اللي كتكون في الذات. وديك الحساسيه ديال العطيس، كيبقى بنادم يبقى بارك يعطس بزاف.
هاد الوصفة الصراحة مخير ومزيان حتى الالتهابات ديال النيف، بحال هكا بنادم كتكون فيه الحساسية ديال النيف، ملي كيشم بحال هكا شي حاجة ولا شي حاجة بحال هكا شي ريحة ولا شي كيبقى يعطس، هادي راها مخيرة وزوينة. ملي عطاتها ليا الصراحة مولات الفارماسية الله يعطيها الخير قالت لي شوفي استعمليها وردي عليا، قلت لها والله يعطيك الخير. صافي هنا بنات عمي غنشارك معكم الكويس قدامكم، غادي نحرك واحد الساشية. صافي غنوريكم الطريقة كيفاش كنكبو عليها الماء، نعمرو عليها الماء بحال ما هكايا، قياس ديال الماء اللي بغيتي تشربي الكويس راه صغير، عمر عليها بحال هكا ديال بحال المناضة ديال فاطمة والله العظيم بحال فاطمة الحمراء، المذاق ديالها ديال الليمون يا زوينة. ونتمنى بنات عمي تعجبكم ان شاء الله هاد الوصفة وتشاركوها مع الحباب ديالكم، واش صراحة الدواء مخير وقالك لا يضر شي حبيب وكان. وهذه هي الوصفة ديالنا وهذا هو الدواء اللي شاركت مع بنات عمي، ونتمنى ان شاء الله تقابلوا عليا حبابي، ديروا لي غير البصايمه ديالكم وبارطاجيو ليا هذا الفيديو باش يطلع عند الناس الاخرين.